صارت قصة؟ والله على اللودو. اللودو؟ اي، اخذتها، اي والله. اللودو، اي. شلون صارت؟ room ال room، طبيت عليها، تعرفت عليها واخذتها. ما يمكن العلاقة صارت شهر وكان اجي خطبتها، عاد مشيت عليها. حالكم كبار، اللودو ذاك اليوم طلع. وهي يعني منفصله. هي عندي ذولا جوني توم، اي، تقريبا صار لي سنتين من متزوجها، اي. تشوفون زواج الانترنت ناجح؟ والله اكو ناجح واكو لا. صحيح، انا شايفه هواي حالات ينجح. والاهل القرايب مو ناجح. واني سمعت قال لي قرايبي. لا والله. ودا اقول. صار لك الموضوع اني، اي. قبلها يقول لي شنو السؤال وشنو الجواب، ادري وين اكو هيك مسابقة لازم اكو شوية تفكير، فانا عندي يعني عسكري ومتقاعد. ها هي بعد شو تريد؟ وانتي؟ انا موظفة بالتربيه. ما شاء الله، اشو بعدش ما مقتنعة. الله يديمكم ان شاء الله ويديم المحبة بيناتكم. يا روحي.